اذا كنتوا من محبين جوز الهند والحلويات الباردة الصيفية اللي بتنعش لكم على القلب فلازم تجربوا هاي الوصفة واحدة من اشهر وصفات جوز الهند اللي رح يتجربوها ورح تدمنوا عليها على قدمة هي طيبة يعني اذا ما كنتوا من محبين جوز الهند كمان كتير رح تحبوها ومقاديرها كتير سهلة وبسيطة هنبلش بالبسكوت المطحون اللي رح اضيف عليه الزبدة وعلبة قشطة ورح احركها مع بعض كتير منيح انا بحب استخدم كالعادي بسكوت الوتي بير من زلوم هالبسكوت بنطحن معاكم كتير بسرعة وتقدر استخدموا بكل حلوياتكم رح افردوا كتير منيح بالصينية وحطها بالتلاجة لأحضر الحشوة بتنجر على النار رح احط الحليب والسكر والسميد ورح احركهم كتير منيح مع بعض بعد هيك اضيف جوز الهند انا مستخدمي هون جوز الهند النعم هقلبهم كتير منيح ليتشرب كل الحليب والسوائل اللي عندي رح افردهم الطبقة الثانية فوئل بسكوتوا فردوها بكل سلاسة عشان تطلع معاكم شكلها كتير مرتب هحطها بالتلاجة ربع ساعة عبل ما احضر الشوكولاتة رح اخد اي نوع شوكولاتة خام انتو بتحبوها ادوبها بالمايكرويف واحطها الطبقة الاخيرة برجع برجعها على التلاجة من ساعتين لثلاث ساعات بتكون جازة واطعوها مربعات وما بتسدوا هالحلة شو طيب وشو لزيز وحدة من اشهر الحليبات ممكن جربوها بجوز الهند